السلام عليكم شميسات، كي دايرين؟ لاباس عليكم خواتاتي الغاليات؟ كتعاودوا كي دايرين وليداتكم؟ كلشي بخير؟ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. الله يبارك ليا ويبارك ليكم في صحتكم، في وليداتكم، في رزقكم، في وقتكم. يعطيكم سيدي ربي البركه والتيسير في اي حاجه كتمناوها يا سيدي ربي. توحشتكم البنات بزاف والله العظيم، الا بلاصتكم كتبقى كبيره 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 ربي اللي عالم. سبب الغياب كنت عيانه شويه، ولدي عنده امتحانات، كنت مشغوله زعما فريمون. ما كتشدني عليكم غير شي حاجه قاهره، ما انا ما كرهتش نتواصل معكم في الصباح وفي العشيه والله العظيم الا كتبقى بلاصتكم زعما درتو بلاصتكم. في حياتي اليوم غادي نهضروا على موضوع مهم بشحال هي واحد البنت كطلبني عليه، لا هو موضوع الاكتئاب. كيفاش وعندك دابا ملي بقيت كنهضر نقلب على هذا الموضوع وكنتصنت ليه والمعرفه اللي عندي عليه وداك الشيء، لقيت ان نسبه الاكتئاب غادا وكتزاد في العالم. وبليس دو سا ان العيالات هما اكثر عرضه للاكتئاب. يعني خصنا لانه ولا مرض العصر، ولا فحال شي وحش هازينه فوق ظهورنا غاديين به. يعني كتلقاي انسان غادي وانت ما عارفاش واش فيه الاكتئاب ولا ما فيش. بعدا شنو هو الاكتئاب؟ الاكتئاب هو واحد الانسان كيكون رافض الماضي ديالو، شي حاجه طرات ليه وما رافضها، ما باغيهاش، ما متقبلهاش، بحال الموت، بحال شي مرض، بحال شي حاجه كانت جاتو في حياته ورافضها. حيت كاين فرق، كاين انسان اللي كيكون حزين بحال دابا سيرتو حنا العيالات نهضروا علينا. مثلا كتجيك ديك الفتره ديال لا غيغل، كتكون ديك الفتره ديال الولاده، كيكون داك الحزن، كيكون داك شي حاجه نسبيه اللي دغيا كدوز. اما الاكتئاب اللي كيكون طويل هو انسان اللي كيكون فيه رافض فيه الماضي بتاتا، ورافض حتى المستقبل. يعني ما كيفكرش فيه، ما عندوش طموح، ما عندوش احلام، ما عندوش والو، كما كنقولوا فاشل خاوي من الداخل. والحاجه اللي صعيبه في هذا الاكتئاب هو ملي الانسان كيوصل لمرحله انه كيولي رافض حتى الحاضر ديالو، ما باغي يخرج، ما باغي يدير مجهود، ما باغي ينوض. نهار كامل هو كيحس بالتعب، كيحس براسو فنيان، كيحس براسو ديما عيان، مقهور، ما قاد حتى الروتين اليومي ديالو، مثلا ينوض يفطر يدير الاشغال ديالو يمشي للخدمه، داكشي ما قادرش يديرو. هنا كتوصل ديك المرحله الخطيره، هو ان الانسان كيولي كيفكر في الانتحار. كيفاش غادي نتعاملوا مع هذا الاكتئاب؟ كيفاش نقدروا نخرجوا منه؟ كيفاش نقدروا نعاونوا ريوسنا؟ كيفاش نقدروا؟ لان والله العظيم يا البنات لا يغير الله ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم. الاكتئاب التعامل ديالو التعامل مع العقل، التعامل مع النفس. يعني ما تعاملتيش مع النفس ديالك ومع العقل ديالك راه ما غاديش تخرجي من داك الاكتئاب نهائيا. الادويه اللي كنشوفوا المضادات الاكتئاب، لي كالمون، هاد الفيتامينات كذا، سيرتو داكشي اللي كينعس، هذاك الشيء غير كتكالمي، غير كتهدل، لان كاين واحد الهرمونات اللي مسؤوله على السعاده، هرمونات اللي مسؤوله على كتقاد يعني فيتامينات، وداك الشيء كيقادوا الهرمونات. وهذا الشيء كنلمسوه حنا العيالات بكثره. يقدروا الرجال ما يفهموناش في هذا الجانب، ولكن حنا النساء لان ديك الفتره ما قبل، كاين النساء اللي كتجيهم ما قبل لا غيغل، كنظن كاين اللي كتجيهم حتى في الفتره ديال لا غيغل، لان كتقلبي عرفتي كتولي باغا غير معاه من الهرمونات ديالك كيتبدلوا، كتعصبي، كتولي باغا غير تبكي، كتولي حزينه، كتولي يعني راه الهرمونات ديالنا والداخل ديالنا كيتحكم في حياتنا كامله. اذا خاصنا نتعاملوا مع هذا الشيء بذكاء. كيفاش غادي نتعاملوا مع هذا الشيء بذكاء وكيفاش نقدروا نعاونوا ريوسنا باش نخرجوا؟ راه ماشي غير انتي ولا انتي ولا انتي، كلنا كتجينا ديك الفتره. انا بعدا فاش كتقرب تجيني ديك الفتره ديال الحيض او هذا، راه كتبدلي، كتولي معصبه، كتولي. والرجال اللي ما كيتفهموش هذا الشيء راه بعض المرات راه كيقدروا يوصلوا للطلاق. الفتره اللي كتكون قبل من الحمل النساء كتلقاي الهرمونات ديالهم كيتبدلوا، الفتره اللي قبل الغاق، الفتره اللي من بعد الولاده، الفتره يعني خص علاش الثقافه زوينه وعلاش انسان يغذي دماغه شي حاجه زوينه. كاين واحد الكتاب رائع ديال نساء من الزهره ورجال من
من المريخ كيهضر على الحاله النفسيه والمراه شنو كتبغي والمراه كيفاش نتعاملوا معها، والرجال كذلك. يعني كنكونوا حنا مختلفين تماما على بعضياتنا، وداك الاختلاف هو اللي كيدير التكامل بيناتنا. انا جبت هذه النقطه لان كاين بزاف ديال المشاكل كتكون بين الازواج في الفتره ديال الحيض وفي الفتره ديال الوحم اللي كنسميوه حنا الوحم، وفي الفتره من بعد الولاده. لان المراه داكشي راه بالرغم عليها، والله العظيم الا بالرغم عليها كتلقاي مثلا، انا نعطيكم غير الفتره اللي مثلا النساء ماشي كلشي والدات دابا، ماشي كلشي كيتوحموا، ولكن اغلبيتنا كل شهر كتجينا الحيض وكتشوفي راسك قبل واحد السيمانه ولا 15 يوم كيفاش كتولي فيك الهيجان من الداخل كما كنقولوا، خصك غير بعامن مريضه غير بوحدك، باغا تبكي غير بوحدك، حزينه حتى كيطيح عليك الضيم، حتى يعني داك الشيء بالرغم من هكا كل شيء لاعب على الهرمونات. يعني الا كانت عندنا واحد الثقافه وواحد الوعي، وكان الزوج ديالك عنده واحد الوعي بهذا الامر، راه هذيك الفتره غادي يتفهم، غادي يولي يتعامل معك بشكل، غادي يولي يتصنت لك، غادي يحاول يخرجك من ديك الحاله. تحاولي نتيا بينك وبين نفسك كيفاش تخرجي راسك من هذه الحاله. نهضروا على الاكتئاب اون جينيرال، يعني ما نهضروش على الفتره اللي كتكون هكذا قبل لا غاكل، ولا الفتره هذه تنفعك في اي فتره، تنفعك في الاكتئاب الا كان عندك اكتئاب او لا كنتي في حاله دخول الاكتئاب، وتنفعك حتى في هذه الفتره ديال مثلا ديال كتكون ديك 15 يوم ولا اخر سيمانه ولا هذا قبل الحيض، تنفعك في الاكتئاب ما بعد الولاده، تنفعك. مهم فيما تحسي براسك ماشي تلي، حاولي ديري هذا الشيء. اول حاجه والحاجه المهمه واللي اي دكتور ولا اي واحد كنتصنت ليه كيهضر لك على الورقه والقلم، شيء ضروري يا البنات، ورقه وقلم، تكون عندك اجنده وتبداي تكتبي فيها. اول حاجه الا كان عندك اكتئاب، بديتي تدخلي في حاله اكتئاب او حاسه براسك صافي الدنيا كحالت، كتحسي بالعيا، كتحسي باغي الظلمه، ما عندك الرغبه حتى شي حاجه، ما بقاتش كتفرحك حتى شي حاجه، كتشدي ورقه وكتكتبي كاع داكشي المظلم اللي في دماغك كتحسي به، كتكتبيه في الورقه. انايا حتى واحد ما كيبغيني، انايا ما عندي زهر، انايا الراجل معكس، انا شاد الزهر عندي ديت هاد الراجل، انا شاد العائله عندي، انايا ما قريتش، انايا مهم كاع داكشي مثلا اللي كتحسي به كحل في حياتك كتبيه في الورقه. تاني حاجه اللي غادي ديري، وهذا الشيء اللي كنقول لكم البنات راه علمي، راه ضروري خصك ديري، راه ماشي يجيك شي حاجه اللي بسيطه، راه كل شيء عندنا الداخل، راه ما غيرتش، راه قلت لكم الايه في اول فيديو، لا يغير الله ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم. يعني كلنا دابا كنلعبوا على الداخل، لان الداخل الا ما تغيرش الداخل كوني اكيد راه الخارج ديالك ما غاديش يتغير. اذا الاكتئاب شنو الاكتئاب؟ راه شي حاجه داخليه، شي حاجه كتحسي بها انت، اذا خصك تعاوني راسك من الداخل. نكتب عاوتاني المرحله الثانيه، غنكتب كيسميوها هما القدره ديال الشكر، او هذا فحال كتشكري الله، كتذكري كاع النعم اللي عندك، على الاقل 25 نعمه. كتجي كديري ورقه وستيلو كتجلسي، عندي العينين، عندي الحمد لله صحتي، عندي الانسان اللي عندهم وليدات مثلا يكتبوا عندي وليداتي بصحتهم، وليداتي كيقراو، عندي داري مثلا الا كانت عندك الدار، عندي طوموبيلتي الا كانت عندك الطوموبيل، عندي الزوج مزيان الا كان عندك زوج مزيان، عندي النعم عندي كنتنفس عرفتي شي نعم عندنا راه ما كنحسوش بهم، راه كيقول لك فاقد الشيء، يعني الصحه تاج فوق رؤوس الاصحاء كيحس بها غير المرضى. يعني نكتب كاع النعم، نعمه التنفس، نعمه العائله، نعمه اي نعمه كان عندك سقف كما كنقول لك، واخا يكون عندك غادي كاريه، راك الا كنتي انت كاريه وحده اخرى مسكينه راه كتبات غير في الزنقه، كنتي انت عندك امك وحده راه ما عندهاش امها، كنتي انت عندك ولد الاخرى ما عندهاش ولد، كنتي انت طويله وحده اخرى راه قصيره، كنتي انت كتشوفي وحده اخرى راه عمياء. يعني نكتب كاع النعم اللي طيح لي على بالي، نحاول ضروري اي واحد عنده النعم في هذه الحياه. ملي كنكتب دوك النعم كنشكر الله، كنحمد الله، كنحس بيهم. شي ملي كتكتبيهم كتحسي بيهم، دماغك تيبدا يقول انا راه ماشي عندي غير الحوايج السوداويه، وداك الحوايج السوداويه اللي كتبت وهذا، راه عندي حتى الحوايج ايجابيه. كاين عاوتاني من غير الكتابه وهذا، كاين عاوتاني شيء مهم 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 بزاف، الرياضه البنات. الرياضه راه شي حاجه ضروريه، وما تقوليش لي لا وما عنديش الوقت وما نقدرش وهذه لا،
كلنا نقدروا. راه بالتجربه، انا كنت فحالكم كنبقى نديروا داك التزويف وتا اليوم وتا الشهر الجاي وتنخدم وتدخلني هاد الفلوس ونمشي ندير لاصال. وعرفتي الرياضه في لاصال راه ماشي بحال الدار. الرياضه في لاصال راه واعره وكالامبيونس وهادي لا. نبدا اختي بالدار كيما كدير اختك دابا. قدرت نخرج كنخرج، ما قدرتش نخرج كنديرها في داري. كندير نشعل التلفازه كندير عطا الله لي بروغرام ديال الرياضه. كتبي غير رياضه، كتبي سبور، كتبي اي حاجه كيخرج لك، كتبي زومبا، كتبي رياضه في البيت، ديري الرقصه لالا، ديري اي حاجه ودير الرياضه. راه اثبت علميا ان كاينه واحد المنطقه في المخ كتكبر سبحان الله، كتكبر بالرياضه. الطاقه ديالك كتزاد. حتى داك الخمول اللي كتكوني كتحسي بيه تعيانه مرهقه ما قاداش، باغا عاد تنعسي، باغا عاد تسدي عليك، باغا عاد تبكي، باغا عاد تظلمي، سبحان الله كيتبدل ملي كتبدا يبزز منك. شي ما نقدرش اليوم ندير 5 دقائق بعدو ندير خاصها تكون المداومه والاستمراريه. وما تستهونوش هاد البنات بهذا الشيء اللي كنقول. راه شوفوا، راه العادات اللي كنخلقوها في اليوم ديالنا هي اللي كتغير المستقبل ديالنا. اذا نحاولوا نديروا عادات صحيه وعادات زوينه. لان مثلا وحده كتنوض حتى 10 كما كنقول لكم دائما، ماشي هي وحده اللي العاده ديالها كتنوض بكري كتلقاي النفسيه ديالها مرتاحه، كتلقايها كتسالي شغلها بكري، كتلقايها ما كتعصبش على ولادها بحال وحده اخرى كتنوض حتى 11 وكتبدا جري. يقدر غير شي واحد يجي يهضر معاها تبدا تعصب عليه. يعني امور بسيطه ولكن راها مهمه وكدير الفرق. حاجه واحده اخرى اللي هي مهمه، حسيت براسي باغا نبكي، حسيت براسي متألمه وهذا نبكي نفرغ. انسان مزيان خاصو يخرج، ولا ما لقيتش مع من نخرج وما لقيتش مع من نهضر كيما قلت لكم نمشي ها اونفاس مع المرايه ولا نهز التليفون ونصور واحد الفيديو نهضر ونحاول نخرج هذاك الشيء اللي عندي كامل. وفي الاخر نمسح داك الفيديو ونوض نايضه ونمسح دموعي ونوض ونجمع الوقفه. راه الانسان القوي هو اللي كيعرف امتى يبكي ويعرف يتقبل حياته كما هي. راه شوف، راه كاين فرق بين انسان كيتقبل وبين انسان مستسلم. الانسان اللي كيتقبل حياته هو مثلا كيقول انا دابا ساكنه في بيت، انا ساكنه في بيت، انا متقبله، انا عندي وليد، انا متقبله، انا ما عنديش مصروف بزاف، انا ما عنديش خلصه كبيره، انا متقبله وحامده ربي وشاكره لان كاينين ناس قل مني في هذه الحياه وكاينين ناس ما عندي. ربي فضلني على بزاف ديال الناس. ولكن دائما الانسان اللي كيكون متقبل كتكون ديك ولكن انا كنطمح للاحسن وباغا نبدل حياتي وباغا ندير وغنبدل العادات ديالي وغندير وغنقلب على خدمه وهادي ولكن راني مرتاح مع نفسي ومتقبل ذاتي. علاش كيقول لك الشيء الا كنتي خايبه وكنتي متقبله راسك سبحان الله الناس كيتقبلوك كيشوفوك زوينه. كنتي في الجمال وانتي ما متقبلاش راسك وكتحسي براسك ضعيفه وعندك شي حاجه وكتقولي الناس غيشوفوها فيا، سبحان الله هذيك هي الحاجه اللي كتجذبي وديك الحاجه هي اللي كيشوفوك الناس. اذا نتقبل راسي كما انا كنت سمراء، كنت طويله، كنت قصيره، كنت هادشي كيلعب على الشخصيه ديالك، كيبين انك انسانه قويه وانسان عندك شخصيه قويه. نعطي قيمه لراسي، نعطي قيمه. هادشي كيخرجك من الاكتئاب الناس. الا عطيتي قيمه لنفسك وقيمه داكشي اللي كديري. عندي ولد انا نبقى شي ما يكونش خدامه، عندي ولد ولا بنت ولا عندي وليدات انا بقى بلا وليداتي، انا كنكبر، انا كندير، انا كنربي، انا بقى بلا داري، انا نقيه، انا انسانه هادي، انا انسانه منظمه، نقيم داكشي اللي عندي. انا مثلا كنت خدامه، انا كندير هاد الشركه، انا كندير حوايج ما كيعرفوش الناس الاخرين يديروا، ندير نعطي قيمه لراسي، نعطي قيمه للاسره ديالي، نعطي قيمه. ديك القيمه الا كنت كدير شي خير مع شي واحد، الا كنت كنصدق، كلشي كيعطيك قيمه لراسك. نعطيك والله العظيم البنات راه دائما منذ بدايه القناه وانا كنقول لكم هذه القوله، الا ما عطيتيش قيمه لراسك راه ما غيعطيها لك حتى شي واحد. الا ما عطيتيش، الا طيحتي الدل على راسك راه كلشي غادي يطيح لك الدل وكلشي غادي يديرك جفاف. اذا نعطي قيمه لنفسي، نحاول نغذي الداخل ديالي، نحاول نطور من نفسي. وحاجه مهمه اللي كيكونوا فاقدين اصحاب الاكتئاب هي الاهداف. ما كتكونش عندهم اهداف، ما كيكونش كتكون الحياه خاويه كما كنقولوا، ما كاينش طموحات، نحاول نخلق اهداف راسي. كنت كنقرا ندير اهداف للقرايه ديالي، باغا نديرو وهادي وغنتقاتل واي واحد ناجح. شوفوا البنات حنا راه كنشوفوا غا اخر القصه كما كيقولوا، لا كنشوفوا غا الجانب الزوين من القصه، ما كنشوفوش دوك الناس اللي لاباس عليهم ولا دوك الممثلين ولا هذا. كنشوفوا مثلا نعطيكم مثال دنيا بوطازوط ولا سعد مجرد ولا شي عالم
ولا شي ممثل مثلا جيسون ستيتهام، شي واحد مثلا كيبان لك، ولا مثلا رونالدو اللاعب ديال الكره كنشوفوه غير دابا، ولكن راه ما كتشوفوش حياته كيفاش كانت قبل، وكيفاش تقاتل، وكيفاش ناض، وكيفاش دازوا عليه مشاكل، وكيفاش هذا عيرو، وكيفاش هذا نقص منه، وكيفاش هاد العائله ما تعاملتش معاه مزيان، وكيفاش، ولكن قوي كيقول انا غادي نوصل ديك الحاجه، انا غادي ندير ديك الحاجه، وكيوصل ليها، وفي الاخر كنشوفوا الجانب الزوين من القصه ديالو. اذا راه حنا كذلك الا بغينا نوصلوا لواحد الجانب اللي زوين في القصه ديالنا، خاصنا نتعبوا، خاصنا نوضوا، خاصنا نديروا مثلا بحال دابا البنات اللي دايرين قنوات، كل ما جاتش تنوض وتفكر في هذا الفيديو وتنوض، وكاينين البنات اللي مثلا كتلقاها كتنوض بكري وتقدر ما تنعش في العشيه، ولا ما ديرش القيلوله، ولا بزاف د الحوايج، والدماغ ديما خدام، يسحب لكم داكشي ساهر، دماغك كيبقى خدام 24 ل 24. اش غنحط اليوم، اش غنحط غدا، البنات اللي كيديروا قنوات ديال الطبخ، اش من اكله غندير اليوم، اش من اكله غندير غدا، وداكشي خصو التجديد، يعني راه حتى حاجه ما سهله، كلشي كيبغي التعب. ان الناس الفنيانين اللي كيبغيوها سهله، وراه اكيد حنا ماشي فنيانين البنات كما قلت لكم. والحاجه اللي ولات كتأدي بالناس الاكتئاب البنات وبزاف، اللي هي المظاهر، وسائل التواصل الاجتماعي، وسطروا لي عليها 100 سطر حمر، وسائل التواصل الاجتماعي، وهذه غنهضر لكم عليها بالتفصيل الممل. راه ولات المظاهر البنات، راه الانسان، راه حنا الناس راه ما بقاوش كيشوفوا الداخل ديال الانسان، راه ولاو كيشوفوا غير المظهر. الانسان فاش كيجي يهضر معاك كيطلعك ويهبطك، اش لابسه، اش دايره، البشره ديالك كي دايره، كيفاش كتديري، شنو عندك، الطوموبيل اللي راكبه فيها كي دايره، الدار اللي عندك كي دايره، شحال عندك ديال اللايكات. مثلا البنات اللي عندهم قنوات ما كيبقاوش يقيموك بالمحتوى، كيوليو يقيموك بشحال عندك ديال لي زابوني، وشحال عندك ديال اللايكات، وشحال عندك ديال، ولا التفاهه، ولا هذا الانسان ولا كيجري، ولينا كنجريو وراء الماديات بزاف، وكنساو الداخل ديالنا، وكنساو الدين ديالنا. مثلا العيالات اللي كتلقايهم جالسين في الدار، اولا النساء كتلقايهم قابله فلانه، شوف فلانه اش فرشات، وشوف فلانه اش دارت، شوف فلانه فين سافرات، وشوف فلانه. شوفوا البنات راه كيبغيو يوريوكم غير داكشي اللي بغاو، كيوريوكم الجانب اللي بغاو. امتى هي كتكون فرحانه، امتى كتنوض تنوض تجمع دارها، امتى ما غتوريكش المشاكل ديالها، وما غتوريكش الصعوبات اللي كتلقى، وما غتوريكش النفسيه ديالها. كاينين صحابات الفضائح، صحابات هذا، ولكن ما نعموش. شوفوا البنات، ما تخليوش وسائل التواصل الاجتماعي ياثروا عليكم. راه الطامه الكبرى اللي ولات دابا، ولات كتادي بالناس انها كتولي محبطه، وانها تقدر تشوف شي فيديو والنهار يدوز عندها اللارو كما كنقولوا، ما يدوش هو هذاك، هو هاد وسائل التواصل الاجتماعي. وكما كتشوفوا النسبه ديال الاكتئاب غادا وكتطلع، لان الناس ولاو مخلين حياتهم اللي عايشينها، ولاو مقابلين حياه ديال الناس. ما نشوفش لالا انا شي وحده كثار مني وعندها واحد الحياه اللي كتبين لي ان الحياه ورديه كما كنقولوا، وبخير وبيس، وراجلها معاها مزيان، وديما الكضوات، وهي ديما خارجه، والدار عندها ديما نقيه، وديما مجموعه وليداتها مأدبين. هادشي راه ما كاينش، هاد الشيء راه ما كاينش. جميع الديور اللي كيكونوا في وليدات صغار ضروري كتكون فيهم الروينه، جميع الاسر ضروري كتكون المشاكل، اللي ما عنده القليل عنده الكثير. ضروري اي مراه كدوز بفرح مرحله كتكون ناشطه وبخير وهذا، وكدوز مرحله كاينه في الحياه دي او اي دي با كما كنقولوا. نتفرج في اللي غادي يفيدني، نتفرج في اللي غادي يحمسني، نتفرج في اللي غادي يعطيني طاقه، نتفرج في اللي غادي يفيدني وسطروا عليها بالحمر، ما نتفرجش باش نضيع وقتي. هذا بالجانب ديال الايجابيه. وهذا كاين جانب اخر ديال مواقع التواصل الاجتماعي، هو الفضائح، هو القتيله، هو الاغتصاب، هو كدي سيرتو الا كنتي من النوع اللي كتدخلي وعزيز عليك تشوفي الاخبار وتشوفي المشاكل وتشوفي هذا، راه كيبدا يوتيوب كيطلع لك غير داكشي اللي كتقلبي عليه. مثلا كاين شي نوع كتهضري معاه تيقول لك ها يوتيوب عامر غابر، راه انت اللي كتشوف غير الفضائح كيطلع لك يوتيوب غير الفضائح. انت اللي كتشوف روتيني اليومي كيطلع لك يوتيوب روتيني اليومي. كون كنتي كتشوف الفائده، يوتيوب غيبقى يقترح لك غير القنوات اللي فيهم الفائده، ما غيبقاش لك يبان لك يوتيوب راه خايب، غيبان لك يوتيوب راه زوين، وفيه ناس واعيين، وفيه ناس واصلين، وفيه ناس اطباء، وفيه ناس مهندسين، وفيه نساء واعيات، وفيه بزاف ديال الحوايج. ولكن الانسان راه كل اناء ينضح بما فيه. انت كتبغي تشوف داكشي، يوتيوب كيطلع لك غير داكشي. كذلك الناس اللي كيشوفوا الفضائح وكيشوفوا القتيله
واش شتي نايضه مع الصباح دخلنا عليك بالله وكتبداي فلانه تغتصبت، فلانه قتلوا ليها ولدها، فلانه قطعوه ولاحوه هنا، المغرب فيه كذا. يعني يبان لك المغرب كحل، كيبدا يبان لك العالم كحل، كاين غا الدماء، كاين غا الاغتصاب، كيبان لك البنات كلهم مغتصبات. لا ما نشوفش هادشي كيلعب على النفسيه وبتجربه البنات. والله العظيم نهار قررت انني مثلا نبقى نلعب الرياضه كنلعبها، بديت نلعبها يوميا، بديت كنشوف داكشي ايجابي، هذاك تحسي بالنفسيه ديالك منشارحه وباغا تحقي وباغا ديري احلامك واحد النهار زغبني الله ودخلت لواحد الفيديو ديال واحد الشخص كان مات الله يرحمه ويوسع عليه، عرفتي حسيت بواحد الانقباض، بواحد طاح عليا واحد الضيم لا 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 لا، ما نصحكمش البنات. كتقراي العنوان كدوزي هذا غيصلح ليا، هذا ما غيصلحش ليا، هذا غيصلح ليا، هذا ما غيصلحش ليا، وبدا نتفرج في الحوايج المفيدين. يوتيوب غيبدا يطلع ليا غير الحوايج المفيدين. نعاونوا ريوسنا ماشي نزيدوا نغرقوا ريوسنا البنات. ما تيقوش اي حاجه كتشوفوها وسائل التواصل الاجتماعي، ما تيقيش هذيك راه فرحانه 24 ل 24. ربي خلق وفرق، هي عند الرزق مثلا انت عندك بزاف د الحوايج اكثر منها اللي انت ما حاساش بهم. انت عندك راحه البال، انت عندك هذا يوتيوب. راه اغلبيه النساء اللي دايرين يوتيوب كتلقاي ما عندهمش راحه البال، كتلقاي دماغها 24 على 24 خدام. شنو غندير اليوم، شنو غادي ندير غدا، شنو سيختو اللي ما كتكونش عندهم القناعه وباغيين ما عرفت فين يوصلوا كيبقاو يديروا في بعضياتهم. هذيك فاتني هذه. شوفوا البنات ما تيقيش اي حاجه، راه دائما كنقولها لكم راه كيبغيو يوريكم غير داكشي اللي بغاو. غتوريك دارها غير هي ومجموعه. لاحظتوا واحد القضيه، دائما هما عندهم كوزينه مجموعه، دائما لي بلاك كيشعلوا، دائما الارض كتشعل، دائما الحمام كيشعل، دائما هي نقيه، دائما راه ما يمكنش. دابا مثلا انا فاش غنبغي نجي نصور لك فيديو راه غادي نوض، غادي نقاد زيفي، غادي ندير عاد غنجي عندك مقاده. بعد مرات فاش كنكون بيني غابي الراس راه كتلقايني حازمه الزيف مثلا ولابسه. يعني ماشي دائما الانسان غيكون مقاد، ماشي دائما الانسان ناشط، دائما الانسان فرحان. لا، عاوني راسك باش تخرجي من الاكتئاب. كان عندك اكتئاب ما بعد الولاده، حاجه اللي كتعاوننا بزاف هي ما نبقاوش مغالقين، ما نبقاوش سادين على ريوسنا، نحاول نخرج. كنت والده كانت التربيه كبرات شويه، نهزو في البوسيط ولا نهزو ونخرج لشي جرده، نجلس نتامل، نجلس مع راسي، نبعد من الناس اللي فيهم البكا والشكا. النهار كامل نتلاقى معاويه تبكي وتشكي عليا، الجيران اللي فيهم البكا والشكا في الشكاوي، انا دار ليا، انا راجلي، انا ولدي، انا هادي. فين ما تلاقاي معاه كحلك بالعمى كما كنقولوا. نحاول نيفيتي هاد الناس من يكون حاسه براسي ماشي هي هذيك. نعاون راسي بالخروج، نعاون راسي بالرياضه، نعاون راسي بالكتابه. الكتابه ما تستهونوش بها البنات، اجنده ضروري تكون عندي، نكتب الحوايج اللي عاجبيني والحوايج اللي ما عاجبينيش. نحاول ندير التنفس شي حاجه مهمه. انا دابا في الاخر غنركز لكم على الحوايج اللي غادي يخرجوكم من الاكتئاب. كما قلت لك عاوني راسك انك حاولي تخرجي من الدار، نقضي شغلي، نوض بكري، نصلي. الامر هذا الجانب الديني ما تنساوش البنات لانه مهم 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 بزاف. نصلي الى نط الفجر، نصلي الفجر ديالي، نقرا القران، نبدا نهاري بحاجه زوينه. اكيد ربي غادي يكمل لي نهاري بحاجه زوينه، لان ما كنتيش كتصلي دائما كتحسي بواحد النقيبه، دائما كتحسي شي حاجه خاصك، دائما كتحسي راسك ماشي هي هذيك. اذا نعاون راسي، راه لا ما عاونتيش راسك وما هزيت راه حكا جلدك مثل ضفرك، راه غتمشي عند الطبيب غيعطيك غير الدواء. غتعاودي الفلانه راه ما غاديش الانسان راه ما غاديش يهز لك هماك ولا غادي يفكر في بلاصتك. عاوني راسك براسك. نهضر كما قلت لك، ما لقيتش لما نشكي ولا خايفه من فلانه ولا فلانه نشكي للمرايه، نكتب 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 وفي الاخر نحرق ديك الورقه. قلبي عامر من شي واحد نكتب نعايرو في ديك الورقه، نخوي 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 ونهزها ونحرقها. كما قلت لكم نحافظ على الصلاه ديالي، نحافظ على القران ديالي، ندير الماء ديال الرقيه، ندير رياضه يوميا. ما تبقايش تقولي اليوم غدا، ما كاينش اليوم غدا، كاين اليوم. بدا فكرت في الحاجه نديرها اليوم، نديرها دابا، ندير في الدار. بعد مرات الا كانت عندي التربيه مثلا ما غنقدرش نخرج ندير في داري، كنت قادره نخرج كان عندي وليداتي ولا هذا كبار شويه نخرجهم معايا، نتمشى. الا ما قدرش هذا نتمشى، ندير المشي السريع. نحاول نجمع حتى الكركبه وداكشي في الدار.
حتى حنا النساء كتلعب بزاف على النفسيه ديالنا. نحاول داري تكون مرتبه، تكون مقاده، ندير داك الروتين اليومي البسيط وداك الشيء وانا خدامه على راسي وخدامه على النفسيه ديالي. نخدم سوره البقره في الدار، نطلب المساعده. حسيت بداك الحمل ثقيل عليا، نوض ولدي يدير هادي، بنتي دير هادي، راجلي عافاك يدير لي هادي. ما قدرش، كان شي نوع نكدي ديال الرجال. نحاول نعاون راسي. عاوني راسك، ما تسنيش المساعده. مش وجانب الاخير وجانب اللي حتى هو مهم بزاف البنات هو التغذيه ديالنا. كاينين دي فيتامين كيرفعوا من هرمونات اللي ديال السعاده، بحال فيتامين دي، بحال الاوميغا 3، بحال التريبتوفان هو واحد الفيتامين كاين في الذره، كاين في القليه، كاين في المكسرات بحال اللوز، الكركاع، التمر. الفيتامين بي 3 كاين في التمر، في البروكولي، في لافوكا، في الخيزو، في اللوز، في لي زيبينار. بي 1 الرياضه كما قلت لكم اللي هي مهمه. حتى التغذيه البنات ما تستهونوش بها. نحاولوا تكون التغذيه، ندخلوا الزيت العود، ندخلوا الخضر، ندخلوا الفواكه، نقصوا شويه من السكر. واحد كنت كندير اتاي فيه 3 ديال الطوبات، ندير 2 ديال الطوبات وانا غادا وكنقص. الملحه حتى هي ما نكثرش منها بزاف. نعاونوا ريوسنا. راه والله العظيم الا ما غيرتيش ما بالداخل ما غاديش يتغير ما بالخارج. وكما قلت لكم دائما وكنعاود لكم، ما حك جلدك مثل ضفرك. ركزي على هاد الامور، كتبيها في ورقه، ما تستهونيش بالورقه والستيلو. عاوني راسك، خدمي على راسك، طوري من راسك، حطي اهداف لراسك، كسوا في التربيه، كسوا في الخدمه. كنتي خدامه ولا كنتي جالسه في الدار ولا ما كتفكريش كاع تخدمي، ولا ربي مسك عليك وعندك كلشي، ديري اهداف بينك وبين راسك. كملي قرايتك، حطي اهداف. عطا الله ما يدار في هذه الحياه، عطا الله ما يدار. طوري غير مره شي الا جيتي تفكري تطوري غير راسك، راه ما تساليش. راه الانسان راه خايبه هي كتبقاي في نفس النيفو، في نفس البلاصه. العام اللي جاي يلقاك في نفس البلاصه. نطور راسي، نحط اهداف زوينه وكيعاونوا بزاف، كتكون عندك ديك الانرجي وديك الطاقه، وتقولي باغا نوصل، عندي 5 سنين باغا نوصل لهاد الحاجه عندي. وكاينه واحد الطريقه زوينه باش تحققي الاهداف ديالك. انا ان شاء الله غادي نديرها لكم في فيديو خاص وغادي نهضروا عليها بالتفصيل الممل. نتمنى الفيديو يكون فادكم البنات. ما تنساونيش من اللايكات. السلام عليكم.